اما عندك مراية صغيرة باه نديها معايا البحر؟ روح تلقاها في ال sac في الجيب الكبير. يا طاروش اللي توضرت البابا. يا الوسمو اللي ظل يحوس عليه بابا. شنو هذه ثاني مقلب؟ واه ماهيش شافير. وين راهي المراية هذه؟ يا ميشا وش راكي ديري هنا؟ وحنا عم نسرقوك في 2018. بصح كيف عشتي؟ وش راكي تاكلي؟ شنو هذا؟ فيطاجي اللحم. ايه هذه الماكلة نتاع ذاك العرس. وش راك تفركت؟ رحت تجيب مرايا غير من ال sac فرغتي الخزانة كامل. لا لا يما، هذا غير الجيب الكبير نتاع صاكك. وشنو؟ ايه يا فروج جدة.